جدو انت من طلعت سالفة الزواج هاي والنوب من راقصه؟ انت كبير وقلبك ما يتحمل، دحكي لك شي؟ والله قلبك ما يتحمل ليلة العرس. ما يخالف، خلي اموت، اذا اموت خلي اموت بحضن هاي الرقاصه احسن ما اموت بالشارع وما اعرف من يشيلني. الموت بهيجي حضن مثل هاي الرقاصه الحلوة الجيمر يخبل. امين امين. حج سليمان خلي عقلك براسك، بعد هالعمر هذا كله شلون تعوف مرتك ها وتتزوج رقاصه؟ شلون؟ ما يصير. ولك هاي الخبله سودت عيشتي، انا لقيت رقاصه مثل الفستق وراح اتزوجها ونعيش احلى ايام. انا دق لها وهي ترقص لي. ترن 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 ترن. مرحبا، مكتب الامان وسواق الابطال الغوالي الاعزاء علي. يا ابو جدو انت هناش عندك هنا؟ البارحة ايش سويت؟ شلون خلصت من ايد الشرطة؟ فهمني. وينك البارحة بالليل خلوني بالسجن، ليش ما طلعتني؟ دقيقة يعني دقيقة جدو سليمان، اكو قوانين انت لازم تعرفهم. هسه بعالمنا عالم الزحف اكو قانون، كل واحد مسؤول عن نفسه، يعني اذا الشرطة جوي وسووا كبسة انت هناك شو تسوي؟ تلقي حل لنفسك، تتصرف. قانون الزحف مالتنا هيك يقول. اعذرنا جدو ما عندنا غير هذا الحكي. اخوي انت شنو من بشر ما تقول لي؟ انا مو قلت لك اخذ جدي على المطعم، ليش تاخذه على البار؟ دقيقة اخوي عارف تعريف اوقف. أنا كنت أريد آخذ جدو سليمان على مطعم، بس سألته قلت له أنت جوعان؟ قال لا أنا شبعان. طيب ما دام شبعان وين آخذه؟ ليش داخذه على مطعم؟ قبل احنا اتجهنا للبار ورحنا أنا وجدو سليمان للبار، يعني شو نسوي قابل كان المفروض؟ أنا اليوم لازم أتزوج، لقي لي شيخ. يا أبو هاي ايش تحكي جدو سليمان؟ أخاف أنت تفكر تتزوج هاي الراقصة اللي كنا وياها البارحة بالليل. قل لي جدو سليمان. لا منو أتزوج؟ لا مو هيك جدو سليمان يا معود، أنا أخذتك هناك حتى تتونس وتريح راسك وتغير جو وتتذكر أيام شبابك، أخذتك حتى تسهر، أنت شلون تتزوج أي وحدة تطلع قدامك؟ باوع جدو سليمان، لو أنا أريد أتزوج النسوان اللي شفتهم بحياتي واللي طلعت وياهم بالملاهي كان هسه عندي آلاف البنات وعندي دستة نسوان، وكان هسه عندي قبيلة باسمي. شلونك بهاية؟ زين؟ لا تلغي زايد، الزم هاي الفلوس اشوف، يلا روح اجل لي قاعة، يلا اشوف. هاك. جدو سليمان بهاي الفلوس ترى ما ممكن نحجز قاعة، بس ليش مو اسوي لك عرس بالشارع ضمن المنطقة؟ شو تقول؟ مو احسن هالشكل؟ كلهم يجون ويتفرجون، وش تقول؟ مو هيك احسن؟ بهالجو شلون يصير عرس؟ جدو سليمان ايش بيه الجو؟ اصلا كلش حلو، وحتى هم قالوا حالة الطقس بعد الظهر راح يكون الجو مشمس مع تواجد بعض الغيوم. ثانيا كل بنية تحلم تتزوج بالشارع، تخيل الخضار والسماء وزراقها وجاي الامير على حصان ابيض والدنيا حلوة وزاهية وكلها ورود، ايش قلت؟ يعني يا دوب هاي فلوس تقدر تسوي عرس. يلا يلا الزم هذني يما اشوف، يلا روح اجر لي قاعة. يلا هسه تمام، هسه لا تخاف انت ابد، انا ارتب لك قاعة مال عرس. لك اخوي محمود هاي ايش بيك؟ شنو انت اول مرة تدبج؟ اشو ما تعرف، حبالك ما ادري تهبش. اخوي ايش سويت؟ مين طلع هالعرس؟ شنو هاي؟ ابني حبيبي من تجمع راسين بالحلال الك الجنة، انا كنت اريد اسوي عرس جدو سليمان برا على الخضار، بس الجو بارد فالقسمه صارت هنا بهاي القاعة. يا معود سنان انت دمرتني، لو بيبي تعرف والله تتبرى من عندي، تتبرى من عندي. يه لا تحكي لي عن هاي البومه، خلي تولي باوع هاي يمي مثل الفستق تخبل. عارف اخويا انت كبرت، بيبيتك الجديدة اصغر من عندك، هي راح تبوس ايدك. اي وتنطيها مصروف لها. هلا ايش دا يصير هنا؟ ها عرس منو هذا؟ سليمان ايش دا تسوي؟ عارف منو دي يتزوج؟ عرس منو هذا؟ والله بيبي احنا هم ما نعرف، قالوا اكو دبشه تعال اجيت، انت هم تعالي. غبي بعد هالعمر تريدني ارقص وادبج؟ شنو شفتني ها؟ والله يا الله منو هذا اكو جوا الفستان؟ شو خلي اشوف. سليمان؟ هاي انتي الدنيا شقد صغيرة، اويلي شفتي شلون شافنا مرت اللخ؟ يما تفي والله عليك يا شايب، بعد هالعمر جايب لي برا ها؟ اموتك والله اموتك، تعال شو اكسر راسك، تعال. هاي ايش تسوين؟ شبيك تخبلتي؟ تعال شوف. يا معودة بيبي اوقفي الخاطر الله، اوقفي. تعال وين تنزل من عندي؟ بيبي دقيقة. بيبي حياتي حبيبتي لا تنقهرين، ماكو عرس يبقى على النص، لان العريس راح اجى عريس بمكانه، اجاك عريس الاخ. دق الطبل يلا عيني. ترا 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 ترا.